اليوم أشارك معكم وصفة تساعد على تنظيف رئتيك والتوقف عن السعال خلال 3 أيام. عود قرفة واحد تحسن القرفة عملية الهضم وتعزز المناعة. قطعة واحدة من الزنجبيل. يساعد الزنجبيل على خفض مستوى الكوليسترول في الدم ويقوي الأوعية الدموية ويساعد الجسم على محاربة نزلات البرد والسعال، وله تأثير مضاد للالتهاب ومضاد للبكتيريا. حبتان من القرنفل. يحتوي القرنفل على مضادات الأكسدة التي تساعد الجهاز المناعي على المحاربة، كما يمكن أن يساعد في علاج أمراض تجويف الفم. حبة ليمون واحدة. قوموا بتقشير قشر الليمون. يساعد قشر الليمون على تعزيز المناعة ويخفف من التهاب الحلق. لتر واحد من الماء. ضعوا الماء على النار حتى يغلي. اعصروا عصير حبة ليمون واحدة. يعد عصير الليمون مفيداً جداً في حالات نزلات البرد والتهاب الحلق. عندما يغلي الماء، اتركوا المكونات تغلي لمدة 5 إلى 7 دقائق. إنه طارد طبيعي ممتاز للبلغم. اشربوا المشروب دافئاً 2 في اليوم، صباحاً ومساءً. يمكن إضافة العسل اختيارياً.